الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله. هو الرحمن
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما माशाअल्लाह नारे तकबीर नारे तकबीर फजीलत शेख कारी अल-मुकरी मोहम्मद सलाह अब्दुल्ला साहब फजीलत शेख कारी अल-मुकरी मोहम्मद सलाह अब्दुल्ला साहब बारकल्लाह
له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك التكبير عزمة قرآن معلمين قرآن شيخ صلاح عبد الله مدرسة علوم القرآن ما شاء الله ما شاء الله حياك الله أحسنت وأجملت بارك الله فيك حياك الله وبياك الله ما شاء الله إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت وإذا القبور بعثرت
حافظين قرآن، خادمين قرآن، شيخ محمد صلاح عبد الله. هكذا يا شيخ، أحسنت وأجملت، بارك الله فيك. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.